بيعتبر هاربي من أقوى وأضخم الطيور الجارحة في العالم، واللي عاش على الأرض من قديم الأزل، وعشان كده بيعتبر أحد جوارح العالم القديم. بينتمي هاربي لفصيلة العقابيات، لكن بيطلق عليه بشكل دارج اسم النسر هاربي، واللي مشتق من كلمة يونانية قديمة معناها اللص أو الخطاف، وده لأنه مرتبط في أذهان البشر في العالم القديم بأسطورة يونانية عبارة عن إن هاربي هو كائن بجسم طائر ووجه إنسان، كان بيفسد وبيخطف الأكل من قدام الملك فينوس الأعمى المعاقب من الآلهة عشان يفضل في حالة جوع مستمر. بيعيش هاربي في الغابات الاستوائية المطيرة في أمريكا الوسطى والجنوبية، وبالرغم من إن ذكر وأنثى الهاربي متشابهين في المظهر الخارجي وشكل الريش، إلا إن وزن الأنثى بيكون أكبر وبيوصل ل9 كيلو جرام، أما الذكر فبيوصل من 4 ل 5 كيلو جرام فقط. تركيبة جسم عقاب الهاربي من جناحات بتوصل لمترين عند الطيران، واللي يمكن تكون مش الأطول في عالم الجوارح، إلا إنها بتمثل مع ديله الكبير تركيبة هي الأمثل علشان تخلق منه جارح مناور بامتياز، بيقدر يطارد الفرائس ما بين فروع الشجر بكل يسر وسهولة، وبيساعدوا على كده كمان المخالب السميكة الحادة اللي ممكن توصل ل 13 سنتي للمخلب الواحد، يعني أطول من مخالب الدب الرمادي، واللي بتمكنها إنها تمسك فرائس في بعض الأحيان ممكن توصل لنفس وزنها. بتعتبر القرود وحيوان الكسلان وأحيانا الغزلان الصغيرة أشهر الفرائس المفضلة للهاربي، واللي بيساعدوا على رصدهم وتحديد الفريسة المناسبة منهم. تمتعه بحاسة بصر وسمع حادة جدا، واللي بتشكل مع مظهره المرعب آلة قتل طائرة مناورة بمنتهى البراعة. بيعيش عقاب الهاربي في البرية لمدة ممكن توصل من 25 ل 35 سنة، بيتجوز خلالها أنثى واحدة بس، وبيبنوا عشهم على أشجار الغابة بارتفاع ممكن يوصل من 27 ل 43 متر. وبالرغم من إن عقاب الهاربي طائر يعتبر انطوائي وحذر مش بيحب الظهور الكتير، إلا إنه يعتبر مهدد بالانقراض، وده بسبب تدخل الإنسان في مكان معيشته وصيده عن طريق قطعه للغابات اللي بتعتبر موطنه الطبيعي. مظهر هاربي يعتبر مظهر مرعب جدا خصوصا في الليل، لأنه بيدي إحساس النظر لوجه آدمي مخيف لابس تاج من الريش المرفوع وجسم طائر بريش أسود ورمادي في معظمه. وبالرغم من كده إلا إن بعض البشر قدر يروضه بالفعل، وبعضهم قدر يستخدمه في الصيد.